مرحبا بكم الناس الكل. كالعادة دونك l'Université méditerranéenne ترحب بكم. اليوم مع ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان في بارتي من الجروب ميديتيرانيان هذا اللي حكينا عليها تو عندنا بريسك ان موا توت اون كومباني بوبليسيتير دي اكتيفيتي سوسيال ريماركابل. بدينا بيان سور حكينا على الريفيزيون تاع البكالوريا، قلنا علاش لا زاد اون اوكازيون باش نحكي لكم على التوجيه كيفاش يتم، كيفاش نجموا نحسبوا لي سكور، شنو عندنا في تونس كوم يونيفرسيتي، والتلامذه اللي تحب تقرا لبرا علاش تحب تقرا لبرا، وشويه بالاكسبيريونس نتاعنا خاطر احنا نعملوا لاكومبانيومون ونزوروا لي ليسي كلكو سوا في تونس ولا في نابل ولا حتى في الشمال وفي الجنوب وفي الغرب وفي الشرق، نزوروهم سور بلاس ونسمعوا الافكار نتاع التلامذه وبرشا حاجات ما يعرفوهاش التلامذه نتاع الباك شنو عندنا في تونس. وبالنسبه لكم انتم بيان سور لكم سديد النظر من بعد. اليوم اللي يبدا يحكي هو سامي بلالح مدير الدراسات. الاصل انا استاذ جامعي نقري فيزياء نتاع نابل ومنسق بيداغوجي من جمل هالمجموعه اللي تشوفوا فيها قدامكم. دونك هذوما الاطارات نتاع ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان اللي هي في تونس حدا وزاره التعليم العالي. دونك العبد لله سامي بلالح بروفيسور تكنولوج اون جيني ميكانيك، نقري في ليزات نتاع نابل. دونك عندي لا كاسكيت نتاع بوبليك قري في جامعه عموميه، وعندي لا كاسكيت نتاع الحر الجامعه الليبر. وتو بعد نحكي لكم شويه معناتها شنو الفرق ما بين هذه وهذه، وثم شكون عنده نظره للجامعات اللي بالفلوس في بالهم تستغل، وثم شكون يقول لك لا انا في العمومي خير. هذا كل نجم نحلوا فيه معناتها باب للحوار كبير. معنا زاد كيف كيف فله من الاساتذه النخبه، نقول انا النخبه في تونس خاطر الدكاتره ما شاء الله تو بشويه بشويه. دونك اليوم ثم 4 منهم مش يحكيو، واحنا قاعدين نحضروا لا جروند جورني دورينتاسيون، يوم توجيه اللي هو محدد باش تقوم به ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان نهار 21 ماي، نهار خميس. تو الزملاء يزيدوا يحكي لكم عليه. وفي الليل في بعد شقع الفتر من 9 لل 11. اي سؤال يخطر البال التلميذ التونسي باك باي نوعيه نتاعو، باك انفورماتيك ولا سيونس ولا ايكونومي ولا لاتر، مستعدين باش نجاوبوكم ونفيدوكم بيان سور. كلكو سوا تجيب تقراو عنا كجامعه حره ولا ما تقراوش عنا، احنا مسمينه يوم توجيه ويوم افاده للطالب التونسي بصفه خاصه. دونك كما تفضلت نقدم لكم المجموعه اللي معايا. دونك اليوم مش نحكيو 4 من الناس، نهار 21 مش يكونوا 8 ومعاهم مجموعه اخرى ان شاء الله. وعندنا مساحه حره اللي تنجموا تسالوا فيها كل ما يخالج صدوركم وعقولكم. معايا زميلتي من بعد دكتوره في الهندسه الكهربائيه جيني الكتريك مادموزيل هاجر الرحالي. معنا زاد مدام ايمان بن عمر، هي مكلفه بالديبارتمون انفورماتيك المشرفه على كل ما هو اعلاميه. وتعرفوا انتم الاعلاميه مطلوبه برشا، تعطيكم شنو الباهي وشنو الخايب، وين احنا البوزيسيون تاعنا زاد في تونس في الديجيتال. وخدمتنا الكل تو احنا في الكونفينمون كي تحصرنا في الدار في الحجر الصحي، ما وقفناش بريسك حتى نهار. صباح وليل نخدموا ا ديستونس، وهذه قوه الاعلاميه وقوه الديبارتمون اللي عندنا في الانفورماتيك. كيف كيف معنا سي فاكر هو المشرف على لي كور غراتوي نتاع البكالوريا اون ريفيزيون. دونك قاعدين يقراو في الشيمي ويقراو في الفيزيك، وهو زاد يعطيه الصحه ويكثر خيره. بيان سور طلع في الاعلام كان سمعتوش في التلفزه. واحنا هذوما بارمي لي زاكتيفيتي، ويزيد هو يفسر لكم الناس اللي تحب تمشي للبريباراتوار كيفاش تنجم تختار وكيفاش تنجم تحسب السكور. نبداو مع بعضنا بشويه بشويه باش نحطوا لو بلان دي ليكسبوزي. باش نحكيو اليوم باش نحكيو على السيستم دورينتاسيون يونيفرسيتير، التوجيه الجامعي، وكيفاش نحسبوا السكور. اجرات العاده ان احنا نزوروا ليسيات وقت اللي تظل ثم البيريود دو ريفيزيون ولا في الباك بلان. مالوريزمون نقولوا جا الكونفينمون هذايا ما خلطناش باش نزوروا اغلب المعاهد الثانويه في الجمهوريه التونسيه، لكن هذه فرصه ا ديستونس نجموا اللي كنا مش نقولوه لكم في الاقسام نتاعكم انا نقولوه عن بعد. كيف كيف من بعد ثم لورغانيزاسيون دي زيتود سوبيريور باش تتفضل زميلتي هاجر الرحالي، وهي والفورماسيون ال ام دي في ليكول نتاعنا باش تعطيكم نظره وبسطه على الريجيم ال ام دي في تونس وفي العالم، وشنو هو الفرق ما بين الاجازه وكيفاش نجم نكمل السيكل انجينيور. هذه المحاور هذم الكل باش تحاول تفيدكم به اختنا هاجر.
من بعد ثم سي فاكر يرجع لكم مره اخرى باش يحكي لكم على السيكل بريبيراتوار في تونس بصفه عامه، واحنا في البوليتكنيك ميديتيرانيان شنو عاملين اولادنا وشنو الافاق نتاع السيكل بريبيراتوار هذا. في الاخر بالكل مش نخدموا مع ممبر من لي كونسي بيداغوجيك، المنسقين البيداغوجيين هذوما. ليتود دانجينيور بصفه عامه باش تحكي لكم عليه مدام ايمان بن عمر. لو طون اللي يشوفوا الزملاء والزميلات الاخرين يشوفوه من نهار 21 ماي، وهذاك يوم مهم جدا، وانا نحبكم تحضروا فيه حتى اللي يفضيوا رواحكم نصيف ساعه ساعه، مفيد للمعرفه. خاطر كيما تشوفوا مش تحكي لكم على ديتو وديزانديكاتور وامثله من الواقع التونسي، الناس اللي ناجحه بسكور قوي وناس اللي ما نجحت بسكور موين. تو دي الشاك نتاع السنه الاولى ما يقارب 70%، اللي يحب يبدل التوجيه واللي ما خداش البلاصه نتاعو واللي يحب يخرج لالمانيا يراتي عام كامل، وهذا الكل مش نحكي لكم عليه وفيراميج. دونك قاعده بشويه بشويه. دونك عبد الله كما حكيت بروفيسور تكنولوج اون جيني ميكانيك. مش نحكيو برينسيبالمون على لي ميكانيزم والسيستم نتاع التوجيه الجامعي. واش معناتها توجيه جامعي؟ واسكو كل كيما الجامعه اللي في نابل كيما اللي في تونس كيما اللي في قفصه شنو الفرق بيناتهم، وسكور شنو كيفاش يتحسب سكور. ثم كالكوزان يعرفوا، ثم برشا ما يعرفوش، وثم برشا اخر ليله يعمر سكور معناتها كي البرومو سبور يقول لك برا وين تختف كان عطاوني هذه ما كانش انا صاي خذيت الباك مش نرتاح تويك. باش نعطيكم حوصله عامه على اصلاح في المنظومه، في منظومه التوجيه الجامعي في 2019. السكور مام السكور تبدلت الفورميل نتاعو كيفاش تحسب. ثم 4 محاور وقع الارتكاز عليها في اصلاح المنظومه التوجيه الجامعي واللي هما ما كانوش قبل. انا نحكي لكم في 3 4 جينيراسيون ديفيرونت. السكور نتاع 2010 ماهوش هو مش سكور، لا فورميل معناتها القاعده اللي نحسبوا بها السكور تبدلت في 2010 او زادت تبدلت في 2015 واليوم في 2019 تخضع لقوانين اخرى. شو تزاد؟ اللي تبدل الساعه الاساسيا اللي قبل كنا نحكيو كنشوفوا الفلاش الفوق السهم الفوق نحكيو على اجازه وطنيه جديده. عام ناول ولد عام ناول العوام اللي فاتوا كنا نحكيو على اجازه اساسيه اجازه تطبيقيه. شنو هذه خلطه الثالثه هذه تو ولاو 3 اسامي: اجازه تطبيقيه واجازه اساسيه واجازه وطنيه. لا لازم نفسر لكم شنو الفرق ما بيناتهم الثلاثه. الاجازه الوطنيه هذه جديده هي تعوض الزوز القدم، دونك ما عادش باش تحكيو لا على اجازه اساسيه ولا على اجازه تطبيقيه وما يهمناش شنو الفرق ما بيناتهم. اللي يهمنا اليوم احنا اليوم اللي يدخل في الجامعه ويحب يعمل 3 سنين قرايه يتحصل على اجازه وطنيه في البرونش اللي يحبها. نحكيو على لي برونش من بعد. راك عندك اجازه دو 3 جون سي لا ليسونس بالفرونسي والسبيسياليتي نتاعك. مثلا في الاعلاميه انفورماتيك فهذه سبيسياليتي، دونك ثم الفيليير وثم الاختصاص. في الهندسه الميكانيكيه فيها الفيليير وفيها الاختصاص. في جيني ميكانيك مثلا انا في اختصاصي انا عندي جيني ميكانيك، ثم الكونستركسيون فابريكاسيون ميكانيك، تركيب الالي، ثم لا مانتونونس اندستريال، ثم الصناعه نسيت، ثم يختلفوا الاسامي لكن تقعد في نفس الديبارتمون نتاعك. دونك الاجازه الوطنيه الجديده اسمها هذايا هو ادماج عناصر التكوين الاساسي والتطبيق في نص الشهاده افضل مقروئيه للمسالك الاكاديميه دعما للتشغيليه. اش معناتها اللي قبل كانت الاجازه الاساسيه ليسونس فوندامونتال وليسونس ابليكي، ولا في وسط الكونتينيو نتاع القرايه نتاعك ديورون لي 3 سنين اللي باش تقراهم في الجامعه فيها بارتي تيوريك نظريه وفيها بارتي ابليكي، وتتحصل على اجازه اسمها اجازه وطنيه. يخول لك بالاجازه الوطنيه انك تدخل تعمل ماستر، وماش باش تحكيو لا زاد على ماستر بروفيسيونيل معناتها الماجستير المهني اللي ما تنجمش تكمل به الدكتوراه، ومش نحكيو على ماجستير اساسي ماجستير معناتها فوندامونتال هذاك الناس اللي تكمل به باش تعمل دكتوراه. اللي خذا الاجازه وطنيه تخول له كور شومان يمشي من غدوه يخدم على روحه، خذا دبلوم يلقى فرص عمل يمشي يخدم. لا ظهر له يحب يكمل ماجستير يلزم يزيد عامين حسب السكور وحسب البلاصه اللي باش يخدم فيها ايتترا، ولا سيكل انجينيور بيان سور تنحكيو عليها. وهذه الاجازه اللي قبل كانت عائق لبعض المجموعات. نلقى وانا مثلا قاري في العمومي نلقى طلبه يوصل السنه الثالثه
في الجامعه ويقول لي مسيو راني نحب نكمل الدكتوراه. يا ودي كيفاش تكملها وانت تقرا في اجازه تطبيقيه؟ اللي يعرف روحه من الاول واخو اجازه تطبيقيه ما عندوش مجال باش يتعدى للماستر فوندامونتال، والا عنده ان اوتو سيركوي، ينجم يعمل اجازه تطبيقيه ومن بعد يعمل انجينيور ومن بعد يرجع يكمل ماستر ايتترا ايتترا. دونك اليوم الكا هذايا ما عادش نحكيو فيه، تدخل تعمل اجازه، حصلت على الاجازه بعد 3 سنين، يا ما تمشي لسوق الشغل تحب تخدم على روحك وترتاح، والا تحب تواصل دراستك تقيد في ماستر، والشهاده اللي باش تاخذها في الماجستير هي نفسها تخول لك باش تدخل للسيكل نتاع التيز، والا تعمل ليسونس 30 تنجم تعمل بها بعديك باركور نتاع سيكل انجينير. على اليمين كان تشوفوا ثم التوجيه بالمهارات الخاصه، هذه ما كانش المهارات الخاصه وهذه مش نحكي مهم جدا. ثم امكانيه توجيه الطلبه من ذوي المهارات الخاصه. شنو هما المهارات الخاصه؟ التي يمكن اثباتها، مهارات خاصه ونجم نثبتوها بقطع النظر عن مجموع سكور. السكور اللي مش نوريكم بعد الفورميل كيفاش تحسبوه وبعد ما ترجعوا له مع سي فاكر زميلنا، تنجم انت تكون شاركت في نوادي، جبت مثلا شهاده شكر ولا المرتبه الثانيه ولا الثالثه في الرسم، لميت لي زاتاسيون هذوما تبعثهم ولاو عندك عليهم اون بونديراسيون، يزادوا عليهم اعداد اضافيه بارابور للسكور اللي خديت منه. نعم سيدي. الو تفضلوا. نواصل. دونك التوجيه بالمهارات الخاصه هذايا سكور حسب المهاره اللي عند التلميذ اللي ناجح في الباك. اذا كان عنده اثباتات تنجم تدعم الشعب اللي مش يختارها نحو شعب معينه مثل الفنون والاعلام والتكنولوجيا. مثلا في الملتي ميديا يجب يكون هو مغروم بالديفلوبمون، في التكنولوجيا يجب يكون مشارك في الروبوتيك، خذا 3 شهايد وطنيه ولا عالميه، اللي مش يحط هو برونش الكترونيك من بعد ولا روبوتيك، مش يكون عنده فافور. فك المهارات اللي جايب فيها ديزاتاسيون، جايب فيها وثقها بالوثائق، شارك في ندوه عطاوه شهاده، شارك في مسابقه جاء الثالث عطاوه، دونك يولي عنده السكور نتاعو امليوري، يولي التوجيه بالمهارات الخاصه. انا زايد على نفس القسم اللي نقرا فيه باك مات ولا باك سيونس ولا اللي تحبوا انتم، نقراو مع بعضنا، عندنا معادلات يتحسبوا سيونتيفيكمون، لكن انا زايد عليها الفن هذاك ولا الاعلام ولا التكنولوجيا. نشوف تويك على اليسار التوجيه بالتمييز الايجابي. شنو هو التمييز الايجابي هذا؟ هي امكانيه توجيه الطالب المتحصل على شهاده البكالوريا في احدى الولايات الداخليه نحو الشعب الاكثر استقطابا في اطار حصه مخصصه من مقاعد الترسيم. ما اللي مش يحط هو التوجيه الايجابي هذا باش يتمتع هو بالبونيوس، كي ياخذ المناطق الداخليه اللي هما موجودين في الفهرس من بعد نتاع دليل التوجيه، نشوفوا منهم دي زيكزامبل، ياخذ دي بوان بارابور لواحد اخر ما حطش هالولايات الداخليه. مثلا هو سكوره جاب فيه 120 ويتمتع عنده توجيه بالمهارات الخاصه، عنده سكور سيبليمونتير مش يتزاد له، وعنده توجيه مش ياخذ في عوض مش يطلع هو لتونس، هو ما نعرفش انا مثلا من قفصه ولا من سيدي بوزيد، يقول لك الولايات هذه مذكوره من ضمن الولايات الداخليه ولا الكاف، ماهوش باش يخرج من الكاف ولا من باجه باش يمشي يقرا في الكاف، يتزاد له في السكور نتاعو دي بونديراسيون، يولي عنده افونتاج. الطريقه الجديده لاحتساب الصيغه الاجماليه هذه لا فورمول جينيرال، المويان جينيرال والفورمول جينيرال مهمه برشا. تحتسب الصيغه الاجماليه ومجموع النقاط بتنفيذ اللغات والمواد الخصوصيه لدعم التلائم بين مهارات الطالب ومتطلبات الشعب المطلوبه. ما شنو اللي تبدل هذه؟ تو 3 حاجات حكينا عليهم. الطريقه الجديده قال لك المهارات اللي هما لي سكيلز احنا نسميهم اللونجلي والفرنسي، اللي قبل ما كانش واخد حده، قبل الفرنسي يحسبوه 0.5% واللونجلي كيف قال لك لا، تويك في الفورميل الجديده تحتسب الصيغه الاجماليه ومجموع النقاط بتنفيذ اللغات. اللغات ولات منفله، ولات عندها قيمه، والمواد الخصوصيه. واحد باش يمشي يحب يطلع استاذ مات، يلزم المات يكون عنده باهي هذاك المواد الخصوصيه نتاع البرونش هذيك لدعم التلائم، باش تكون تم الفورميل هذه متناغمه بين المهارات الطالب ومتطلبات الشعب المطلوبه. دونك نعاود نلخص هالاربع محاور هما قدره التلميذ انه ياخذهم بعين الاعتبار باش يعرف شنو يحط في السكور. باش نعطيكم اكزومبل تويك نتاع كيفاش نحسبوا السكور وشنو تبدل بارابور قبل. تفضلوا.
قبل ما نحكيو على سكور جوست رابيل، اغلب التلامذه اللي ناجحين في الباك تقولوا شنو تصورك غدوه شنو هما لي ميتيي اللي تنجم تراهم انت فيهم فلوس ويخدموا، ولا يقول لك ما عنديش حتى فكره. على خاطر في الكولتور نتاعنا، في ثقافه التلامذه والطلبه اللي تقرا، ما عندوش حتى فكره على شكون ابل لو ريفيرونسيال ميتي. شنو هو الريفيرونسيال ميتي؟ الريفيرونسيال ميتي هذا يخدموا عليه الاساتذه الجامعيين ويخدموا عليه الناس اللي يخدموا في البروفيسيونيل، ويقول لك راهو دون 5 ولا 5 سنين رانا حاجتنا بالعمل الفلاني يلزمكم تقضيوا لي التلميذ ولا الطالب حاجتي فيه لي كومبيتونس هذوم. مع كامل احتراماتي انا مش نجيب لكم تو دي برونش بعد نعطيكم قداش عندنا من الفليار يقول لك الشعب الفلانيه مازال تتخرج في الطلبه، لكن الطلبه هذوما اللي يتخرجوا ووصلوا دكاتره ماهوش قاعدين يخدموا. على ذا خاطر البيروقراطيه في تونس، سامحوني في الكلمه، الشونجمون العالم قاعد يتقدم بصفه رهيبه، واحنا لي مانيوال نتاع التعليم نتاعنا بما فيهم في السيكوندير وفي الجامعه يون سو كريتيك باش نصلحوا، يلزمهم يتاقلموا تري رابيدمون مع الوضعيه العالميه. وكما قلنا احنا في لي كونفيرونس نتاع ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان في الجامعه نتاعنا قاعدين نعملوا حاجات حلقات في الصباح وفي الليل تكوينيه. الكوفيد 19 مش يخلق عمل جديد، معناتها دي ميتي جدد اللي ما كناش نتصوروهم، احنا ما كناش نخموا فيهم. اليوم بان في الكاشف في تونس اللي عندنا مونك نتاع في الدومين انفورماتيك، مثلا في البيستاج في لي زابليكاسيون نيميريك. وقت اللي الدنيا وقفت ما عادش نجموا نتحركوا ما نلقاوش حتى ماناش تكنولوجيكمون في الديجيتال، مش نكماندي خبزه ولا مش نجيب باك وحليب واش خارج انا. دونك هالسيرفيس هذوما الكل مش نلقاو طاقات عندنا نخب في تونس، عندنا حتى في السيكوندير وعندنا في الميديسين زاد كيف كيف. دونك بالظاهر وبالكاشف انه ثم دي ميتي تبدل. الريفيرون اللي نحكيو عليه هذا يخدموا كفاءات، ومنه هو يخلق منه الشعب اللي يلزمهم يقراو الطالب. نقدموا شويه. اليوم في تونس شنو عندنا؟ هذا البيلون تاع من 2019 عندنا 13 يونيفرسيتي. اش معناتها يونيفرسيتي؟ مش 13 جامعه كاو، هذوما اليونيفرسيتي يسموا ديريكتورا. تحت كل جامعه من 13 هذوما نقولوا مثلا جامعه مستير. جامعه مستير شوف في ولايه مستير قداش تحت الفارماسي والميديسين والليكول دانجينيور والليكول بريباراتوار. معناتها كل جامعه تلقى تحتها مجموعه من لي زيتابليسمون بوبليك والا من بريفي. تاخذ انت تقول جامعه المنار مش تلقى عندها مجموعه من الجامعات تحت. مش جي تحكي مثلا جامعه قرطاج اللي هما يعدون ضمن ال 13 هذوما، كل جامعه اللي هي تسمى ريكتورا تحتها مجموعه من لي زانستيتيو، من لي زانستيتيو كيما لي زيزات، تلقى عندها زوج ثلاثه تروا زيزات مثلا في رادس والشرقيه يخضعوا لنفس الجامعه. ونلقاو في تونس عندنا 213 ايتابليسمون، هذوما تو نحكيو على ليزونيفرسيتي، لي ايتابليسمون مخلطين معناتها فيهم لي زيكول بريباراتوار وفيهم الريزوم تاع لي زيزات الكل اللي هما ما يعادل 25 ولا 26 زيزات. وعندنا قداش من فورماسيون، هاللي فورماسيون موزعين على الجامعات هذوما 400 فورماسيون، وعندنا 301 ماستر ماجستير كلكو سوا مهني والا فوندامونتال. هال 400 هذوما ما نجموش نلقاو مثلا مش ناخذ انا البوبليك الساعه. البوبليك انا نقري فيه ذات نتاع نابل، وعندي زميلي يقري فيه ذات نتاع رادس، وعندي زميل اخر يقري فيه ذات نتاع توزر. نلقى لا ميم فورماسيون تتعاود في 3-4 جامعات هي بيدها، ونلقى في ايزات معينه عندها تلقاها زايده على ايزات رادس والا ايزات رادس زايده على ايزات قفصه في برونش معينه، لكن كلهم موجودين ضمن هال 400 فورماسيون. نقدموا شويه. دونك هذا الحوصله العامه نتاع تونس، عندنا 213 ايتابليسمون، وعندنا كما كنا نحكيو 13 يونيفرسيتي، وعندنا 400 فورماسيون. هذه الفورماسيون هال 400 مش نحكيو في وسطهم على السيكل بريباراتوار والميكانيك والالكتريك والانجلي والفرنسي واللي تحبون. تعداو باش نحكيو شويه على السكور، نشوفوا تويك الطريقه الجديده في صياغه هالفورمول اف جي، هي الفورمول جينيرال. باش ناخذ اكزومبل انا بعد التوسي سي فاكر من بعد في السيكل بريباراتوار يحكي لكم على موديل حقيقي عمل سيمولاسيون توريكم بالضبط كيفاش تحسب السكور. باش ناخذ انا هاو لي برونش الكل مكتوبين: رياضيات، علوم تجريبيه، علوم تقنيه، اداب، ايكونومي، علوم اعلاميه، اي سبور. باش ناخذ نتاع باك واحد باك مات. الفورمول ايش فيها؟ فيها اف جي سي لا فورمول جلوبال
فيها ام جي هي لا موين جينيرال اللي تطلع لك في الباك ملتيبلي بار 4 في ضرب 4 بلس 2 فوا ام 2 فوا لا نوت والا لا موين نتاع الماتيماتيك بلس 1,5 فوا السيونس فيزيك بلس 0,5 كوفيسيون هذا فوا السيونس. شوفوا تويك لي لونغ اللي حكينا عليهم قبيليك الفرنسي والانجلي عمناول كان ضارب 0.5 0.5 اليوم ولا ضارب 1 1. هذوما المتغيرات في الفورميل الجديد. بعد سي فاكر توريكم كي نحسب الفورميل جينيرال ومش نقارنها نتاع اخر واحد دخل عمناول في البرونش اللي انت تحب تمشي لها. كيف دونك لي فورميل هاكا كل حاجه سبيسيفيك تلقى مثلا شنو الفرق ما بين الفورميل جينيرال نتاع واحد باك مات وواحد مثلا مش ناخذه نتاع التكنيك هاكا علوم تقنيه ناخذه ثالثه بار اكزومبل. الفورميل جينيرال نتاع واحد باك تكنيك هو 4 فوا لا موين جينيرال اللي خذاها في الباك تحصل عليها بلس شنو الماتير برينسيبال بالنسبه لي هو اللي يقرا في الباك تكنيك هو التكنيك اللي يقرا فيها التكنولوجي والالكتريسيتي ضارب 1.5 بلس 1.5 ضارب الماتيماتيك بلس ما يقراش هو السيونس بلس السيونس فيزيك ضرب 1 وبلس كالعاده الفرنسي والانجلي. لاحظوا الفرنسي والانجلي في لي برونش الكل ولا نتاعو الكوفيسيون 1 معناتها بقيمه ثابته وقيمه كبيره اللي هما السكيلز اللي حكينا عليهم اللي هما قبل ما كناش نعطيهم معناتها اهميه كبيره وكنا ما يتشني يا اخي فرنسي ندخل نعمل ربع ساعه ونخرج. لا مهم برشا وانه يغير حتى الشوا نتاعكم بعد. هذا دونك بريف حبيت نقول لكم راهو ممكن سابق شويه الاوان وان نحكيو على سكور واحد خاطر التلامذه يجاوبونا كي يمشيو لهم ليسيات يقول لك تهات ننجح انا الساعه وبعد كي نحكيو في السكور. وي على خاطر في الكولتور التلميذ يلزم يعرف الشمام نتاعو وشنو يحب يولي وباش يوصل لك الخدمه هذيك وين يقرا وشنو يقرا اللي يقراه. هذا باش نرجعوا له بالتفصيل بعد اذنكم ورقه اخرى بعد الصيغه الاجماليه باش نتعداو كيفاش من بعد كي نوصلوا. هذا باش نعاود نحكي عليه ان شاء الله نهار 21 نستدعاكم بالمناسبه نهار 21 ماي في الليل مع 9 باش نعاودوا نحكيو على سكور. وهذا جوست هذا من بعد ما تقيد يعطيوك الكود الرقم البكالوريا نتاعك ورقم بطاقه التعريف نتاعك وكلمه السر هذا باش تدخل باش تعمر لي كاز اللي حكينا عليهم. لي كاز تفضلوا نشوفوا كيفاش نعمروا. ادخل الرمز يمكنك القيام بالتسجيل اكثر من مره وهذوما لي 10 شوا اللي انت مش تعمرهم. هذا اللي الاولاد انا نقول اولادي اللي نقري فيهم ولا كيجوني بريميراني والله مسيو راني عمرت اخر لحظه كي البرومو سبور راهو نحكيو على مستقبل. شفتوا لي شوا من 1 2 3 7 8 حتى لينك 10 لا يمكن تسجيل الاختيارات في حاله لم يقع المترشح بتعمير 6 اختيارات على الاقل. كان تعمر من 6 كاز ما يتعدلكش الورق. ما لا تقولي علاش نعمر فيهم ال10 خلي تعمرهم ال10 باختيارك وعارف الفورميول نتاعك وعارف سكورك خير من انت تقول لا انا ناخذ يا بريباراتوار نابل مثلا ولا المنار ولا ما ناخذ حتى بلاصه اخرى. اخي انت في شكون تواجه في والديك بوك امك اللي قراوك وصرفوا عليك ووصلوك ولا تواجه في السيستم هذا نيميريك باش يعمل تري وحده ما يعرفكش انت ولد شكون ولا وين ومنين نجحت ولا تابع الكابون ولا تابع سوسه ولا تابع صفاقس ولا تابع المناطق الداخليه ولا تابع تونس العاصمه. ما يهموش فيك انت منين. احسب لك بالفورميل نتاعك خرج لك ان سكور مش كلاسيك ومش يعطيك اللي تنجم معناتها تنجم تقول انا الشوا اللي حطيته الاولاني بالصدفه سافا سي بون سولون ريزولتا نتاع الباك وسولون سكور. ايوه كيما تنجم 3 4 لي 4 شوا هذوك من انت حطيتهم بعد كومبليتمون على اللي انت تحبه وتولي انت مادامك ما حطيتش الشوا تتعدى للدوره الثانيه. هذا نرجعوا له بكل تفاصيله حسب الرمز وحسب الكود باش ما نطولش عليكم برشا. نعطي مجال للزميلات والزملاء باش يزيدوا يفسروا لكم شويه وان شاء الله ربي يوفقكم وبالتوفيق. نسيل الكلمه لاختي هاجر كانت تتفضل. يعطيك الصحه سي سامي. بون عسلامة الناس الكل. جوست قبل ما نبدا نمشي بارونتيز بور لي زيتيديون باش نقول دي زيتيديون خاطر هما عندنا نحن دويك سو سون دي نوفو باشوليي. ان شاء الله ربي ينجحكم الكل. نعرفوا انه عام صعيب برشا على الناس الكل سورتو جماعه الباك اللي يعديو لي كونكور ناسيونال كيف زاد لي زيتيديون اللي يعديو لي كونكور دونتري او غران ايكول دانجينيور. دونك هذا علاش خممنا باش نعملوا سيت جورني دانفورماسيون بور لورينتاسيون يونيفرسيتير. بون توا باش نعطيكم فكره على لورغانيزاسيون passe le diapo suivant. Donc, je نعطيكم فكرة على l'organisation des études supérieures en Tunisie. Donc, كيفاش تصير عملية التوجيه
كيفاش نقراو بعد السيكل الاول، شنو هو السيكل الثاني، شنو هو السيكل الثالث. دونك كما تشوفوا في الشيما هذا بعد البكالوريا نجموا نقسموا على 3 مراحل. عندنا السيكل دانجينيور، عندنا الدبلوم ال ام دي، وعندنا الدبلوم بروفيسيونيل. دونك باش نبدا باللي دبلوم دانجينيور اسونسيالمون يتعداو ب 2 ans سيكل بريباراتوار اللي هي مرحله تحضيريه للتحضير للدخول للمدرسه للمهندسين. دونك لي سبيسياليتي اللي تلقاوها في السيكل بريباراتوار فما المات فيزيك شيمي بيولوجي جيولوجي السيكل بريباراتوار تكنيك. دونك بعد 2 ans بريباراتوار تتعداو دونك تعاودوا تعديو ان اوتر كونكور ناسيونال كيما الباك بالضبط. اي اون فونكسيون دو سكور نختاروا مرحله هندسيه اللي انتوما باش تختاروها. دونك باغ اكزومبل كيما الهندسه الكهربائيه، كيما الهندسه المدنيه، الاعلاميه. دونك المرحله هذه تدوم 3 سنين واللي نسميوها سيكل دانجينيور. دونك فما زاده بعد الباك سيكل دي زيتود دو ميديسين اي دو فارماسي اللي هو تنجم تختار ميديسين جينيرال، تنجم تختار زاده الدونتير ولا الفارماسي اللي هو يتسمى ان سيكل لون يدوم 8 سنين. دونك وفما بورسنتاج كبيره من الشعب يتعداو بالباركور ال ام دي، دونك اللي هو ليسونس ماستر دكتوراه. دونك كما قال سي سامي قبل انه كان فما 2 ليسونس فوندامونتال يابليكي، توا فما لو 2 فورماسيون هذوما سون انتيغري في دون لو ميم ديبلوم كي سابيل ديبلوم ناسيونال اللي هو الاجازه الاساسيه. دونك الباركور هذايا ال ام دي اول مرحله تتعدى بها هي الليسونس اللي تدوم 3 سنوات. بعد الليسانس نجموا نكملوا ان ماستر اللي هو يدوم 2 عام، وبعد الماستر نجموا نكملوا ان سيكل دكتورال اللي هو يدوم 3 سنين. باهي كيما فما زاده دي سبيسياليتي بروفيسيونيل ولا تكنيك تتسمى زاده اللي هما مقسمين على 3 نيفو. دونك فما اول نيفو يتسمى سيرتيفيكات دابتيتود بروفيسيونيل اللي الابريفياسيون تاعها كاب. دونك هذا نيفو نيميرو 1. وفما زاده البروفي دو تكنيسيان بروفيسيونيل اللي هو البي تي بي، هذايا سي لو نيفو نيميرو 2. وفي الاخر نلقاو البروفي دو تكنيسيان سوبيريور بي تي اس. دونك بالنسبه للبي تي اس هو عنده ليكيفالونس ان فيت بارابور للليسانس، مي ليكيفالونس هذايا سي اون ايكيفالونس بروفيسيونيل. اش معناتها؟ معناها ان دوطخ تيرم ما نجمش حاليا في تونس افيك ان بروفي دو تكنيسيان سوبيريور انه ليتيديون يكمل يقرا ماستر، مي كومين نجموا نعملوا ان بروفي دو تكنيسيان سوبيريور اللي هو البي تي اس، مي اون اكسيد او مارشي دو لومبلوا واللي هو نورمالمون عنده نفس السلم التأجير في الوظيفه العموميه كيف الدبلوم دو ليسانس. ملاحظه صغيره معنا مدام هاجر، ملاحظه صغيره برك لهنا. ايه انه اللي كان تحكي عليه تريز انتريسون مدام هاجر، انه البروفي ولا البي تي اس والبي تي بي ما همش تابعين لمنظومه وزاره التعليم العالي. على ذاك الباسريل كي هو يعمل بي تي اس ولا بي تي بي يعمل 2 عام ولا 1.5 عام ويحب يكمل عام ثالث في الليسانس، يلقى روحه يلزم يرجع من البريمير اني من الباك، وهذه يغلطوا فيها برشا. معناتها هو ناجح في الباك وعمل مثلا تكنيسيان سوبيريور، يقول لك انا عملت 2 عام في السونتر الفلاني كلكو سوا بوبليك ولا بريفي، ويحب يرجع يكمل 3 اني في الجامعه. ما عندوش الحق على خاطر البي تي اس والبي تي بي تابعين لوزاره التكوين والتشغيل، واللي ليسونس تابعين وزاره التعليم العالي، ما همش تحت نفس التوتال. il n'a pas le droit d'accéder في 3 اني. تفضل اختي سماح. يعطيك الصحة. ديابو سويفون. توا باش نتعداو نحكيكم شويه على لي فورماسيون ال ام دي ولي باركور اللي موجودين عندنا في ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان. دونك ديابو. دونك كما قلنا نورمالمون قبيله عندنا اجازه تمتد على 3 سنوات في كل سبيسياليتي ولا في كل نيفو دونسينيومون. ديما نبداو تو سكي اون جينيرال اللي نوصلوا للتخصص. دونك نحن عندنا في ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان عندنا 4 اجازات، وفي صلب كل اجازه عندنا بليزيور سبيسياليتي برشا تخصصات. دونك اول وحده ليسانس اون انفورماتيك. دونك في السبيسياليتي هذه ما فماش تخصص. دونك هذه تهم الناس الكل، مش معناتها الناس الكل اللي عاملين باك مات باك سيونس تكنيك انفورماتيك. دونك خاطر السبيسياليتي هذه يقراو فيها تو سكي انفورماتيك، ماتيماتيك ابليكي، ديفلوبمون ويب، بروغراماسيون. دونك وفي كل عام الاول ديما سي ريالمون ان ترون كومان، وبعد نمشيو بروغريسيفمون للسبيسياليتي. دونك بعد دوزيام اني نقدموا تقراو دونك لو ديفلوبمون ويب، لو ملتي ميديا، لي تكنولوجي دو ريزو، وفي اخر العام تاخذوا لا سبيسياليتي جيني انفورماتيك.
Donc la même chose, on a la spécialité الثانيه هي génie électrique اللي فيها deux spécialités électronique industrielle وفما système embarqué. Donc l'essence mécanique هذه la spécialité الثالثه. Donc فيها trois spécialités, maintenance industrielle, énergétique et CFM. وعلى la fin on a la licence génie civil. Ben توا بعد الديبو suivant هيك. Donc بعد 3 ans هذوكم تاع ليسونس دونك فما بوسيبيليتي باش يتكمل انجينيور 3 ans 3 سنين ولا زاده فما بوسيبيليتي انك تكمل ان ماستر يجي بعد لا ليسونس يمتد على 3 سنين سامحني يمتد على عامين. دونك وعندنا با مال دو سبيسياليتي مانيش باش ندخل دونك في التفاصيل وفي ديتاي دونك ان شاء الله نهار اخر نحكيو عليهم اكثر اون ديتاي. اما دونك جينيرالمون عندنا ماستر بروفيسيونيل في الديفلوبمون دي سيستيم دانفورماسيون فما لوديت افيكاسيتي انرجيتيك اي مانجمنت كاليتي سيكوريتي انفيرونمون. دونك هاويك اعطيناكم ديزون باستا على لي سبيسياليتي اللي موجودين في لو بي ام بور لا ليسونس اي لو ماستر. دونك نخلي الكلمه تاويك المسيو فاكر دكتور ان ماتيماتيك باش يفسر لكم شويه لو سيكل بريباراتوار. تفضل. عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم ان شاء الله نظركم مبروك. اليوم جورني سبيسيال جوست بريزونطاسيون صغيره للي باشوليي ان شاء الله لو 21 جودي مي ان شاء الله باش نحكيو بالكدا ان شاء الله على لورينتاسيون. اليوم كيما عودناكم ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان بدينا عندنا شهر ونص في الريفيزيون غراتويت تاع الباك. اليوم زاده بشوفوا مع بعضنا كيفاش الباشوليي بعد ما ينجح ان شاء الله في الباك يتعدى يعمل اون بون اورينتاسيون. دونك اليوم باش نوريكم كيفاش تتعداو للسيكل بريباراتوار، شنو هي الشروط، شنو هي القرايه، شنو هي البروغرام، شنو هي السيكل بريباراتوار، المراحل التحضيريه. دونك السيكل بريباراتوار باش يعطيك اول حاجه اون فورماسيون في نيفو عالي، دونك باش تقرا فيها لي ديسيبلين سيانتيفيك وتكنيك. كيف بعد عامين باش تحصل على ان دبلوم. الدبلوم هذايا من بعد يعطيك بوسيبيليتي باش تنجم تدخل تعدي الكونكور، تنجم تدخل في لي سيكل دانجينيور. دونك لهنا عندنا ان سيكل بريباراتوار تونيزيان. كيفاش نجم نقرا في السيكل بريباراتوار؟ Donc, les conditions d'accès et calcul du score. Donc, أول حاجة, cycle préparatoire tunisien ouvert à l'ensemble des bacheliers. Il y a section mathématiques, sciences expérimentales, sciences techniques et sciences informatiques. Donc, il y a les sections هذوما bac math ولا bac sciences ولا technique ولا informatique. ينجم إن شاء الله بعد ما ينجح في الباك يدخل le cycle préparatoire. Donc, le cycle préparatoire, tu as les spécialités suivantes. Donc, tu as MP, yani mathématiques physique. Tu as ZPC, physique chimie. Tu as BG, surtout, je mets le bac sciences, biologie, géologie. Ou le bac technique, Z a un cycle préparatoire technique. Donc, là, nous allons les écoles préparatoires FITOUNS. Donc, فما l'école préparatoire تبع جامعة كارتاج اللي هي الإنسات في المات والفيزيك والانفورماتيك. فما كيف في الفيزيك شيمي. فما كيف مرحلة هذه مرحلة تحضيرية مندمجة. شو معناها؟ يعني تقرأ عامين كيما في الإنسات. دونك تقرأ عامين، بعد ما تقرأ عامين ما تعديش ديريكت كونكور ناسيونال، يعملوا كونكور انترن. دونك هذوما المرحله التحضيريه المندمجه يمشيوا لها لي باشولي اللي جايبين موينات باهين. دونك بعد ما يقرا عامين ديريكت في الانسات مثلا كي ناخذوا الانسات يعملوا كونكور انتر ولا سور دوسي ديريكت تكمل السيكل دانجينيور عندهم هم. اوكي دونك كيما شفنا الانسات شفنا زاد عندهم قلنا بريباراتوار فيزيك شيمي مات فيزيك انفورماتيك. فما زاد في سوسه في المنار اكسترا. فما زاد مرحله تحضيريه مش مندمجه، فما مرحله تحضيريه علميه. شنو هي الفرق؟ هنا في المرحله التحضيريه علميه فيها زاد الاختصاصات الكل. عندنا مات فيزيك، عندنا فيزيك شيمي، كيف عندنا بيولوجي جيولوجي، كيف زاد عندنا تكنيك. لهنا بعد ما تقرا عامين دونك لازم تتعدى تعمل ان كونكور ناسيونال باش هكاك من بعد تمشي للسيكل دانجينيور. كما شفتوا لهنا دونك فما في المنار، فما في نابل، فما في سوسه، فما في مونفلوري،
فما في بنزرت. دونك شنو هي الفرق زاد لهنا؟ كيفاش واحد يعرف اسكو نتاع المنار خير، اسكو نتاع نابل خير، ولا نتاع سوسه خير، ولا نتاع بنزرت خير. دونك لهنا دونك حسب الترتيب. دونك احسن بريباراتوار هي البريباراتوار اللي في مونفلوري، من بعد تجي البريباراتوار نتاع المنار، كيف زاد عندنا بريباراتوار نتاع نابل. دونك هذوما كيفاش يمشيو لهم بالسكور. دونك قد ما تجيب موين باهي في الباك، قد ما يكون الرون نتاعك خير، قد ما يكون زاد السكور نتاعك خير. وعلاش صار الكلاسمون هذا؟ خاطر هما كل عام يعملوا الكونكور ناسيونال باش تدخل للسيكل دانجينيور. دونك اللي يجيو الاوائل سورتو من المنار والمونفلوري ونابل وكل، دونك هكاك يصير الكلاسمون. هما الاحسن لي باشوليي اللي يجيو الاوائل بالكل اللي ينجموا في الكونكور ينجموا يدخلوا للسيكل بريباراتوار، سورتو المنار ومونفلوري وسورتو نابل. كيف زاد فما في المرحله التحضيريه قلنا مات فيزيك، زاد فما زاد من بعد يجي قفصه وصفاقس والمهديه ومستيل وكذا. كيف زاد هنا عندنا مرحله تحضيريه جيولوجي اللي قلت لكم عليها، سورتو الجماعات اللي يقراو باك سيونس. عندنا زاد جماعه الباك تكنيك. دونك عندنا مرحله تحضيريه تكنولوجيه كيف ينجم يمشيو لجامعه المنار، كيما جامعه كرتاج، مستيل، صفاقس، جابس، كيف جامعه قفصه والقروان. دونك لهنا كيفاش باش نجموا ندخلوا للمرحله التحضيريه في لي فاك هذوما. دونك عندنا كالكول دو سكور. دونك كيما هنا كي تلاحظوا كل مرحله تحضيريه عندها فورمول باش تنجم تحسب السكور نتاعك. كان ناخذوا مثلا هنا اكزومبل المرحله التحضيريه علميه، كيما تنجم تقرا باغ اكزومبل مات فيزيك، كيما تنجم تقرا فيزيك شيمي، كيما تنجم تقرا زاد بيولوجي اكسيتيرا. دونك باغ اكزومبل هنا كي نحبوا نقراو مات فيزيك، شوفوا مع بعضنا الفورمول كيفاش نحسبوا السكور. دونك لهنا نعمل الفورمول جلوبال اللي حكى عليها سيسيني من الاول بالكل. كي نرجعوا للفورمول جلوبال فوالا، دونك قلنا الفورمول جلوبال فوالا. دونك في كل سبيسياليتي مات سيونس تكنيك اكسيتيرا، دونك عندنا اون فورمول ا سويفر. دونك لهنا باش ناخذوا باغ اكزومبل انا باشوليي نقرا باك مات، نحب نمشي نعمل بريباراتوار كو سوا في المنار. ما نعرفش على روحي اسكو السكور نتاعي يخلطني للمنار، يخلطني باغ اكزومبل باش نقرا في بريبا مونفلوري، في نابل، في بنزرت، ما نعرفش. دونك كيفاش نحسب السكور؟ دونك نعمل الفورمول جلوبال اللي وريها لكم سيسيني قبيله، بلوس ناخذ النوت نتاع المات اللي جبتها في الباك، بلوس النوت نتاع السيونس فيزيك، ونقسم سور دو، وهكاك نتحصل على سكور. دونك لهنا خلينا ان اكزومبل. باغ اكزومبل انا باشوليي نقرا سيكسيون ماتيماتيك، كيفاش نحسب السكور نتاعي؟ دونك هذه الفورمول جلوبال كيما قال سيسيني. دونك 4 فوا لا موين جينيرال بلس 2 فوا النوت نتاع المات، 1.5 في النوت نتاع الفيزيك، و 0.5 في الاس في تي سيونس دو في ناتوريل يعني سيونس، بلس 1 فوا النوت نتاع الفرنسي و 1 فوا النوت نتاع لونجلي. دونك خلينا هنا ان اكزومبل. باغ اكزومبل انا في الباك جبت موين جينيرال 14.5، جبت في الباك في المات نوت 15، في السيونس جبت 13، في السيونس فيزيك جبت 13، في السيونس ناتوريل جبت 0.16، في الفرنسي باغ اكزومبل جبت 10، وفي الانجلي جبت 12. دونك هذه الفورمول جلوبال دونك حسبناها فينالمون لقينا 137.5. فوالا. دونك كيفاش تحسب السكور؟ هذه الفورمول تعمل الفورمول جلوبال اللي هي 137.5 بلس النوت نتاع المات. فوالا قلنا في المات جبنا 15، فوالا 15 بلس النوت نتاع الفيزيك، قلنا ديجا في السيونس فيزيك جبت 13 سور 2. فوالا. دونك هذا السكور نتاعي فينال اللي هو 151.5. دونك بالسكور هذا باش نمشي نعمل، نمشي نشوف في لي سيكل بريباراتوار الكل وين ينجم يخلطني سكور. كيفاش نعرف؟ نمشي نشوف لهنا في كل شعبة قداش من واحد مشى، آخر واحد مشى عمناول للشعبة هذه. باغ اكزومبل هنا كي نشوفوا في العلوم التقنية آخر واحد عمل مرحلة تحضيرية تقنية هي 151.98. كيف في الرياضيات، في العلوم التجريبية، في العلوم الإعلامية. مادام أنا باك مات، دونك باش نمشي نشوف
مرحله تحضيريه علميه باش نمشي نشوف البكالوريا رياضيات مات اللي هي تبعتني حسب السكور نتاعي انا كيف باش نمشي للمنار، كيما نمشي لمونفلوري، كيما نمشي لجامعه نابل، كيما كيف نمشي لبنزرت اكسيتيرا. دونك نجي لهنا نمشي للمنار نشوف السكور في الرياضيات نتاع اخر واحد عملناه اللي مشى للمرحله التحضيريه علميه برونش ماتيماتيك. دونك اخر واحد عملناه اللي مشى السكور نتاعو 146 فاصل ابوبري 38 ابوبري 38 لهنا كي نعملوا لاغوندي. دونك السكور نتاعي انا 151.5 لهنا بروبابلومون دونك 80% نجم نخلط لهنا كي نحطها كوم بروميير شوا من الاول بالكل نجم 80 ولا 80 10% نجم نخلط لهنا البروميير شوا نتاعي نجم نخلط لها المرحله التحضيريه العلميه. واضحه؟ لهنا كاين مثلا بعد اذنك صح على الاكسبليكاسيون جوست كلمه معاك لهنا باش ندخل طريف اللي كنت تحكي فيه في الرياضيات اللي عنده عام ناول باغ اكزومبل اخر واحد دخل للمرحله التحضيريه العلميه في جامعه المنار 2019 146. كل قايل علاش خذاو كان نتاع 146.37 هكا على خاطر الكوتا نتاع المعهد التحضيري للدراسات الهندسيه يقول لك نمبر دو بلاس حاجتي كان مثلا 30 إلاف في الكلاس في البريمير اني حسب طاقه الاستيعاب. حسب طاقه الاستيعاب يعطيك الصحه معناتها 30 اللي خذاهم اخر واحد 30. هذاك علاش سيسامي يدخل فيها زاد الرون فوالا. دونك هذا اللي كان يحكي فيه سي امبيكابل سي فاكر ومهم جدا انك تعرف روحك 151 قال لكم مع 90% نجم نجيبها خاطر ديجا عملناو 146 مع شويه ريسك انه البورسنتاج نتاع الباك مش يتبدل. بون هو السنوات الاخرى يفودير معناتها لو بورسنتاج في جماعه الباك مات ماهوش فاريابل كبير معناتها مش ريسك صغير نتاع 5% كيك 70% مثلا عملوا الريزولتا نتاع الباك وبعديك تهبط لك 30%. نو دونك اوني توجور بري للبورسنتاج اللي قاعد يتماشى من 140 152. دونك كما قال سي فاكر معاك جوست حبيت نقول لهم 146 علاش وقفوا غاديك وقفوا خاطر الكاباسيتي نتاع الكلاس هو 20 ولا 30 تلميذ اللي هو موجود في الفهرس نتاع دليل التوجيه. تفضل. وحتى ان شاء الله بعد النجاح نتاع الباك باش يوصل لهم ميساج لي باشوليي ويبدا محطوط فيه الرون وكل وزيد يعرف زاد روحه ابوبري بالرون هذاك وين ينجم يتواجه. افكتيفمون. تفضل. دونك توا باش نتعداو دونك كيما شفنا لي سيكل بريباراتوار تونيزيان. دونك توا باش نشوفوا مع بعضنا السيكل بريباراتوار اللي عندنا في ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان. دونك في ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان دونك عندنا السيكل بريباراتوار ام بي اللي هو مات فيزيك. دونك شنو هي الفرق بين السيكل بريباراتوار في ليكول بوليتكنيك والسيكل بريباراتوار تونيزيان؟ دونك لهنا كما قلنا في السيكل بريباراتوار تونيزيان دونك لي كونديسيون داكسي اللي هو سكور والرون واللي كنا نشوفوا فيه توا. باغ كونتر في ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان كيفاش نجم ندخل للسيكل بريباراتوار نتاعنا؟ دونك اول حاجه السيكل بريباراتوار نتاعنا ouvert زاد les bacheliers les sections scientifiques ou techniques bac maths bac sciences كيف technique informatique mais كيفاش نجموا ندخلوا donc لهنا l'école donc elle va lancer deux concours différents. donc les deux concours هذوما معناتها d'accéder au cycle préparatoire. donc le concours الاولاني باش نجموا تدخلوا للكلاس préparatoire classique. الكلاس préparatoire classique هذيا باش تلقاو فيها un programme كيما البروغرام نتاع السيكل بريباراتوار تونيزيان نفس البروغرام مصادقين عليه زاد الوزاره. دونك تقراو عامين وفيه لي ماتير نفس لي ماتير ونفس البروغرام كيما قلنا السيكل بريباراتوار تونيزيان. دونك بعد ما تقرا عامين تنجم زاده تمشي تعدي الكونكور ناسيونال والا تنجم تكمل عندنا السيكل دانجينيور. باغ كونتر الحاجه الجديده اللي موجوده في ليكول نتاعنا والنوفوتي اللي هي الكلاس بريباراتوار ايتوال. دونك الكلاس بريباراتوار ايتوال هذيا دونك عملناها سبيسيالمون لي زيتيديون لي باشوليي اللي هما جابوا دي بون موين يعني اللي جابوا نوتات باهيه واللي هما لي زيليت يجيو يعديو عنا ان كونكور سبيسيال مش كيما الكونكور باش تدخل الكلاس بريباراتوار كلاسيك. الكونكور هذا باش يكون ديفيرون وباش يكون هكا كما قلنا سبيسيال
باش تنجم تدخل كلاس بريباراتوار ايتوال اللي هي شنو باش تقرا فيها باش يكون ان بروغرام بارتيكولير فيه البروغرام هذايا باش يكون ايكيفالون للبروغرام اللي يقراوه لبرا وهكاك بعد ما تقرا عامين في كلاس بريباراتوار ايتوال نجم بعد العالمين هذوكم تنجم تمشي تعدي اي كونكور لبرا اللي هو كونكور دونتري في لي غروند ايكول. الكونكور هذا تنجم تعدي في فرنسا في جو سي با باريس في اي في ليون في اي بلاصه سورتو قلنا نركزوا على فرنسا. دونك لهنا الكلاس بريباراتوار ايتوال تمكنك باش تقدم بعد عامين وتعدي لي كونكور انترناسيونال في لي غروند ايكول. اوكي لو تسمح سي فاكر مره اخرى سامحني مره اخرى سي تري انتريسون اللي تقول فيه معناتها او نيفو دو ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان pour accéder le cycle préparatoire bien sûr deux classes différentes classe classique العاديه مات فيزيك كما الموجوده في الجمهوريه التونسيه الكل لكن هنا دون الموين دو باك ما عادش باش نعملوا سكور وقداش جاب خاطر هو مش يقرا في البريفي لكن مالغري مش يقرا في البريفي يلزم يعدي الكونكور دانتر الكونكور انترن عاملينه من خيره الاساتذه نتاعنا الجامعيين اللي هو سي ان كونكور سبيسيفيك يخضع وفيه بيان سور ايفالياسيون باش نشوفوا الكوتا نتاع باش نحلوا كلاس ولا دو كلاس ولا تروا كلاس في السيكل بريباراتوار كلاسيك. جديد كما كنت تحكي سي فاكر وهذا الكونسي سيونتيفيك نظرت فيه سيت كلاس بريباراتوار ايتوال فيها لي زيليت نعاود في نفس الكلام اللي كان يحكي فيه سي فاكر ولو 21 ان شاء الله نهار الخميس باش نعاودوا نحكيو لكم على لي كونكور انترناسيونال كي تحب تعدي في ليون ولا في لي غروند ايكول في السنترال ولا ان شاء الله باش نعطيو لي نون تاعهم لي كونكور ولا ميتس في فرنسا ولا باريس دونك لي بليزيور كونكور في السيكل بريباراتوار بور اكسيدي لي غروند ايكول دانجينيور انترناسيونال هذا نشوفوه مع بعضنا ان شاء الله نهار 21 ماي. تفضل سي فاكر. عايشك سي سامي زاد نجي نشوفوا مع بعضنا نعملوا طلع على البروغرام اللي تنجموا تلقاوه في السيكل بريباراتوار. دونك باش نقراو ان شاء الله ماتيماتيك فيزيك شيمي informatique, anglais, français, mécanique générale, technologie de conception et automatique. Donc ان شاء الله بنجاح ومرحبا بكم زاد مره اخرى. جانفيت الناس الكل اللي باشوليي اللي معانا في الريفيزيون غراتويت توا مده شهر ونص واللي مازالوا زاد ما دخلوش مرحبا بالناس الكل. ان شاء الله زاد لو 21 عندنا كما قلنا جورني سبيسيال لو 21 جودي ماي دونك من 9 حتى ل 11 نتاع مثال سي فاكر ذكرهم بربي الريفيزيون تاع الباك وقتاش قاعده تتم ولا سينو كيفاش يعملوا الانسكريبسيون. فوالا دونك بالنسبه للانسكريبسيون ينجموا يكونتاكتوني على النمر نتاعي اللي هو 50 723 721 والا على الباج نتاع ليكول. دونك تلقاو لافيش تلقاو ان فورمولير تعمروه فيه لي ميل النون والسبيسياليتي الكل ديريكتومون يوصلكم على الايميل بلانين كامل. دونك في اخر البريزونطاسيون مش يلقاو اللين نتاع نوتر باج فيسبوك ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان ولا سور سيت يلقاو لي كونتاكت نتاع سي فاكر يكلموه بور سانسكريبسيون اي سي غراتويتمون. فوالا ان شاء الله منا حتىكش للبيريود يعديو الباك ان شاء الله الريفيزيون باش تواصل. دونك اخر حاجه باش نكملوا بيرسبكتيف اكاديميك. دونك لي ستوديون ايون ريوسي لو 2 اني بريباراتوار دونك بعد ما تنجح في العامين بريباراتوار دونك تنجم تعدي الكونكور ناسيونال والا لي كونكور انترناسيونال. يا ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان il pourra يا اما ينجم يتعدى للسيكل دانجينيور والا ينجم يتعدى 3 اني ليسانس proposé par l'école. توا باش نتعداو مع بعضنا المدام إيمان بن عمر enseignante universitaire et docteur en informatique. Donc نخلي لك الكلمة مدام إيمان. Merci beaucoup monsieur Faker يعطيك الصحة. Donc عسلامة الناس الكل et surtout nos élèves bacheliers. Donc je suis madame Imen Ben Amour, la responsable de la filière informatique à l'école polytechnique méditerranéenne. دونك نعرفوا الناس الكل اللي سنة سيتي اون اني فريمون صعيبه عليكم وعلينا وعلى الناس الكل. ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيين كما تفضلوا زملائي وحكاوا لكم ساندتكم دورون سيت فاز اللي هي ان بو ديفيسيل وديجا عندنا نخبه من الاساتذه قاعده تعمل في دي كور دو ريفيزيون غراتويت. دونك il suffit de consulter الباج فيسبوك نتاعنا وباش تلقاو التفاصيل الكل كما تفضلوا قال زميلي فاكر. دونك انا اليوم باش نحكي لكم على سيكل دانجينيور ونعرفوا اللي الهندسه واتخ ان انجينيور حلم برشا تلامذه وبرشا اباء وامهات.
دونك كيفاش توليو انجينيور؟ دونك هذه سي اون كيستيون اللي يطرحها معناها التلميذ اللي هو معناها باش يجتاز امتحان البكالوريا، وديما فما معناها دي زومبيغويتي، يتسائل اسكو ديريكتومون كيفاش نعمل باش نولي مهندس اكسيتيرا. هذه الكل باش نحاولوا اليوم نوضحوه. دونك باش تكونوا مهندسين اول حاجه دونك بور سانسكرير ماهيش دونك اون انسكريبسيون ديريكت au cycle d'ingénieur. أول حاجة يلزمكم تكونوا اجتزتوا المرحلة التحضيرية للدراسات الهندسية، واللي فسرها لكم بطريقة معمقة زميلي فاكر. وإلا زادا تكونوا titulaire d'une licence. Ça veut dire بعد الباك عندكم دو شوا، ou bien تعملوا une licence en informatique في spécialité تكون فيه هندسة من بعد، ou bien تعملوا 2 années préparatoires au cycle d'ingénieur ou t'as bien sûr un concours donc sur dossier à l'école polytechnique méditerranéenne وتنجموا bien sûr تواصلوا معنا مشواركم الدراسي في اختصاص الهندسة. إذا توا باش نفسر لكم السيكل دونك d'ingénieur en informatique والتفاصيل نتاعو. هو سيكل دونك يمتد 3 سنين، donc la première année, la deuxième année et la troisième année. واحنا على ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان عندنا اختصاصات متعدده فيما يخص الهندسه. دونك كان اخترتوا مدرستنا تنجموا تكونوا دي انجينيور ان ميكاترونيك، دي انجينيور ان انفورماتيك ou encore des ingénieurs en génie industriel et logistique. Bien sûr, donc l'ingénieur en mécatronique bien sûr la formation تاعو تمتد على امتداد 3 سنوات. بالنسبه للانجينيور en informatique donc en première année باش تعملوا ce qu'on appelle donc le tronc commun. donc باش تقراو الناس الكل نفس البرنامج وباش تكونوا inscrits en première année cycle ingénieur en informatique. en deuxième année عندكم الامكانيه باش تتخصصوا، وعندنا زوج اختصاصات على ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان. عندكم الامكانيه سواء باش تختاروا l'informatique décisionnelle والا زايده لا دوزيام سبيسياليتي اللي هي سيستم اي ريزو. دونك بعد ما تكملوا فوتر كورسوس فيغ لا فان باش تكونوا يا اما مهندسين اون انفورماتيك ديسيزيونيل والا دونك دي انجينيور اون سيستم اي ريزو. نتعداو توا الاختصاص الثالث في شعبة الهندسة اللي هو انجينيور اون جيني اندستريال اي لوجيستيك، وانكور نسميوه احنا جيل، اللي كيف يمتد على امتداد 3 سنوات. ou vers la fin donc vous serez donc des ingénieurs en GIE. donc هذه باختصار donc تلخيصي لشعبة الهندسة في مدرستنا اللي هي المدرسة المتوسطية. وكما شفتوا donc كان تحبوا تواصلوا هالحلم هذا وتكونوا مهندسين، donc عندكم لو شوا soit de faire une licence وتكملوها ومن بعد تعداو المرحلة الثانية اللي هي لو سيكل d'ingénieur، ou encore تختاروا donc le cycle préparatoire اللي يمتد على عامين ومن بعد كيف تلتحقوا بمدارس المهندسين. bien sûr donc فما كما نقولوا ان كا بارتيكولير اللي هو donc l'inscription en deuxième année. نجموا تعملوا donc تسجيل في شعبة الهندسة في السنة الثانية ديريكتومون، وباش تعملوا التسجيل عندنا يلزمكم تكونوا titulaire معناها d'un diplôme de master. c'est-à-dire باش تعملوا لو ديبلوم دو ليسونس من بعد تعملوا لو ديبلوم دو ماستر وتتفضلوا مرحبا بكم اون دوزيام اني بور تيرميني دوزيام اني اي تروازيام اني وتتخرجوا من بعد مهندسين. دونك نتمنى لكم حظ سعيد وان شاء الله بالنجاح والتوفيق. دونك احنا ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان باساتذتها واطارها الكل نساندوكم ورانا معاكم. و bien sûr on est à l'écoute, on donne des cours gratuits pour les bacheliers. كان تحققونا في اي حاجه احنا هنا معاكم ونساندوا ولادنا الكل، وان شاء الله الكلكم ناجحين فير لا فان وبالتوفيق. ميرسي بوكو. ميرسي مدام ايمان بن عمر. جوست باش نعقب على كلامك خاطر سي تري انتريسون، رانا نحكيو على التوجيه الجامعي مش حاجه سهله. ثم اون غروند بارتي ما حكيناش عليها اليوم باش نفاجئوكم بها ان شاء الله نهار 21 ماي اللي هي لي ديبلوم بوبليك ولي بارتناريا مع لي يونيفرسيتي فرونسيز. وعلاش ولادنا يحبوا يخرجوا لبرا والماجوريتي يخموا في المانيا. ونعطيكم دي كا اللي حكيناهم اليوم، اللي كان مش يمشي لالمانيا وفي باله عمل له لغه
ورغم اللي نجح دي بون موين ب 14 وكان يلقى روحه وخلط معاه الكوفيد في باله مشيت على دوزيام سيمستر ولا دوزيام تريمستر وما طلعش، وراكم عندكم اصحابكم شكون في الباك. دونك هذا الكل باش نقولوا شنو عندنا في تونس. واسكو تو كيما نسمعوا الجماعه الكل برا نحرقوا برا خير، لا مش ديما برا خير، عندنا برشا حاجات باهيه في تونس نشوفوهم. بيان سور يقعد القرار اللي كنتي، خاطر ثما حاجات الديبون بالفلوس، فلوس نتاع والديك، وكي مش تخرج كيفاش مش تعمل، تنجم تخدم ولا تنجم، ثما الفولونتي نتاعك وثما النيفو دو في نتاعك. وشنو عندنا في تونس؟ بالك عندنا حاجات في تونس كي تخرج ماتوري بعد 3 سنين بوتيتر خير. الحاجه الثالثه اللي باش نحكيو عليها اللي هو لي سيرتيفيكاسيون دو كومبيتونس. ممكن سابق الاوان الى ملتقانا ان شاء الله، كان احيانا ربي بخير ان شاء الله. الافاده نشكر الزملاء تاع المدرسه تاع ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان اللي هي الموقع نتاعها استراتيجي في باب الخضراء حتى وزاره التعليم العالي، قريبه للبلفيدير، قريبه للسونتر فيل. المره الجايه نحكيو على لي موين دو الوزير، ونحكيو على لي زانتيغراسيون تاع لي زيلاف في السنه الاولى، ونحكيو على لي كلوب، خاطر مش قرايه برك ولا تكون عندك لا كاليفيكاسيون نتاع احسن جامعه في القرايه، لكن زاد يلزم الطالب ثم لي كونديسيون نتاع المعيشيه نتاع الطالب في وسط المجموعه نتاعو. على رجاء ان نتلاقاو بكم ان شاء الله، ان شاء الله موفقين. سامي زاد نحب نحكي زاد على لي زوفر سبيسيال اللي تعطيهم ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان. تفضل. كما عودناكم الناس الكل، حتى جماعه بعد ما يشفوا ان شاء الله لي باشوليي. دونك كما قلنا وحكينا قبيله، دونك عندنا بريسك اكثر من شهر ونص نعملوا في ريفيزيون جراتويت. دونك الريفيزيون هذايا دونك اسيوري لي دكتور اللي عندنا الكل اللي هما كاليفيي وعندهم لا كاليتي كو سوا ولا لا ريغور سيونتيفيك اي تو سا. دونك كما قلنا نجموا توا تدخلوا للباج نتاعنا تاع ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان. دونك تلقاو فورمولير تعمروها بالاسم واللقب بالديسيبلين ديريكتومون، تخلطوا تعملوا معنا ريفيزيون غراتويت ان شاء الله من حتىكش للباك ان شاء الله في لي ديسيبلين الكل، مات سيونس تكنيك انفورماتيك وكل شيء. كيف زاد بعد الريسيت نتاع الباك، دونك لو بروميير دو ليسي دونك يجي لوليني في الليسي نتاعو. دونك ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان تعطيه الفرصه باش يعمل اون انسكريبسيون غراتويت عام كامل. دونك العام الاولاني ينجم يعمل اون انسكريبسيون غراتويت يقرا عنا بلاش عام كامل ويتمتع باللي زوفر الكل. كيف زاد لو بروميير دو شاك سبيسياليتي دي ليسي سكوندير. دونك لهنا كل سبيسياليتي اللي يجي الاولاني فيها دونك عنده زاد 50% de remise sur les frais de scolarité de son première année d'inscription. Donc il يجي الاولاني في كل سبيسياليتي maths, sciences, informatique. Donc يتمتع زاد ب 50% من remise في les frais de scolarité العام الاولاني. كيف زاد les élèves admis des lycées en partenariat avec le PM profitent de 10% de remise sur les frais de scolarité. كيف زاد اللي عنده problème de logement. Donc j'ai ما لقاش وين يسكن كيف لهنا عندنا ان لونجمون غراتوي في نابل. دونك لهنا مثلا عند انت باشوليي نجحت في الباك، دونك عندك مشكله في السكن وجبت فوق 13 دو موين، دونك ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان جوست جوستيفيكاسيون نجم تعطيك ان لوجمون غراتوي في مده عام كامل. كيف زاد عندنا ان اكوي لوجمون بروفيزوار لي ستوديون في نابل والا في تونس مده جمعتين. دونك اللي عنده مشكله في السكن ويجي يحب يقرا في ليكول بوليتكنيك ميديتيرانيان، دونك نجموا نعطيوه جمعتين كو سو سوا في تونس في بول الغزاله والا في نابل لين يلقى ان شاء الله لوجمون. كيف زاد حاجه مهمه برشا بوسيبيليتي دو بورس او فينانسمون ا تو ريدوي، نجم زاد تتمتعوا بها اذا تعملوا انسكريبسيون.